ممكن تقول أنا ما عم بعرف كيف أجعل طفلي يتصرف، خرج عن سيطرتي والناس عم بتلومني على تصرفاته، وهذا الشيء عم بشعرني بالذنب والخجل معظم الوقت، وعم بشعر بوحدة شديدة لأنني عم أتجنب لقاء الناس، وهذا أكيد شعور سيء. بهذا الفيديو بدي خبرك كيف كونك أب أو أم فهي مهارة أنت بتتعلمها وبتطورها، وبالتالي في أشياء مو ضروري أبدا تعرفها أو تتقنها، وما في طريقة واحدة صحيحة لكل الآباء، لكن في طرق بتكون أكثر فعالة للتعامل مع سلوك طفلك. بس ركز معي لآخر الفيديو. السلام عليكم، مرحبا، أهلا وسهلا فيكم جميع. سلوك طفلك الغير مناسب ممكن يشعرك بالخجل وكأنك أنت كوالد فشلت، لكن بالحقيقة هاي المشاعر بالخزي والخجل ما بدها تساعدك أو حتى بدها تساعد طفلك. المهم أنت شو ممكن تعمل لحتى تساعد طفلك على تغيير سلوكه، وقديش أنت مستعد لحتى تتحمل المسؤولية. أنا متفق معك إنه اللوم من قبل الآخرين هو أمر مزعج، لكن ذكر نفسك إنه هن ليسوا بمكانك وهن ليسوا القضاة عليك، وإنما بالعكس تماما أنت عم تبذل قصارى جهدك لإصلاح حال طفلك. بمعنى إنه أنت ما بتفيق كل يوم الصبح وعم تقول يلا اليوم بدي أفسد نهاري وبدي أفسد طفلي. منشان هيك مناح نفسك راحة من اللوم والشعور بالذنب وأحكام الآخرين، وبدل من هيك ركز شو ممكن تعمل لحتى تغير الموقف وتغير الحالة. وقت بيتصرف طفلك بشكل سيء انت بتبدأ بتقول لحالك ولنفسك انه هذا خطأي، انه هو عم بيكذب او هو وقع مع الكبار وانا ما علمته الاخلاق الحميدة بشكل جيد، او درجاته سيئة بالمدرسة لانه انا ما درسته بشكل كتير مناسب. بمعنى سهل كتير انت توقع بفخ الشعور بالذنب، لكن هذا الشعور بالذنب ما بده يحل المشكلة، وانت عم بهالحالة عم تتحمل المسؤولية بدل من ما يتحملها طفلك. طفلك هو المسؤول عن سلوكه، والشعور بالذنب أو شعورك أنت بالذنب عم بيرسل رسالة لطفلك أنه أنت مستعد لتحمل مسؤولية عن سلوكه. مشان هيك لا تعمل هيك. اتذكر الهدف هو السلوك المناسب، وانت مثل ما تعلمت كيف تتحمل المسؤولية طفلك كمان بده يحتاج لحتى يتعلم نفس الدروس. بمعنى طفلك بده يواجه التحديات وبعض خيبات الأمل، وهو كمان إذا انت ما سمحت له يواجهها ما بده يتطور وما رح يصير بالغ قادر على تحمل المسؤولية والتعامل مع تقلبات من الحياة، وبدل من هيك بده يبحث دائما عن كبش فداء. عليك انه انت تكون قوي ولا تقبل كل الاعذار اللي عم يقدمها طفلك لك، او تقبل بالقاء اللوم عليك، مثل مثلا بيقول لك جعلتني او خليتني انت عصب مشان هيك انا ضربت الحيط. تحمل مسؤولية بالبداية ما راح يعجبه لطفلك، ولكن هذا هو الاسلوب الفعال. وقت انت تكون بمكان وطفلك بيبدأ يصرخ وينظر لك الناس أو يلوموك، لا تقبل هذا الشيء بداخلك، لأنه هدول الناس ما عندهم دليل أنه أنت ما عم تبذل قصارى جهدك كل يوم، وما حدا بده يقدره لهذا الجهد. هذا الشيء كرره لأنه هو رح يفيدك ورح يفيد نفسك، وبدك تتمكن بالنهاية من إسكات هاي الأصوات اللي براسك اللي عم بتقلك إنه أنت والد فاشل، وأنت بتكون عم بتقول أنا بذلت قصار جهدي ووصلنا آخر يوم بنتائج طيبة. بالنهاية أنا بحب أقول لا تعزل نفسك وتواصل مع الآخرين، هذا بده يقلل شعورك بالذنب والفشل، وبدك تدرك أنه أنت مو لوحدك والآخرين كمان عندهم مشاكل مشابهة. الشعور بالذنب واللوم بده يمنعك عن اتخاذ قرارات مفيدة، وبده يشعرك بالهزيمة، وبتصبح العدسة اللي انت عم بتشوف نفسك فيها مشوهة بدل من العدسة الأوضح اللي انت لازم تركز فيها على تغيير سلوك طفلك. مشان هيك مشتركي قناتي الكرام، إذا عندكم أسئلة أو استفسارات متعلقة بموضوع الحلقة اكتبوها إلي أسفل هذا الفيديو بخانة التعليقات، ولا تنسى تشارك الفيديو مع المهتمين وخليني كمان أعرف آرائهم. وإلى لقاء قريب بفيديو جديد إن شاء الله تعالى. تحياتي لكم جميع، سلام.